ازيكم احلى غوايه في مصر، اخوكم رجع يا رب حمام تاني. بس ان شاء الله بقى ناويين نصور ونعمل حاجه اخر عظمه. ان شاء الله تشجعونا كده بايه، باشتراك في القناه وتروقوا علينا باحلى لايك يا اخواتي. ايه رايكم في الجوز دوت يا اخواتي؟ واللي يعرف نوعه يا اخواتي يكتب في الكومنتات. احلى مسا عليكم يا احلى غواي في مصر. اهو القص ده تحدي يا اخواتي، اللي يعرف نوعه ايه يحط اللايك الجميل ويكتب نوعه ايه في الكومنتات يا اخواتي. بتحداكوا تعرفوا النوع ايه يا اخواتي. اهو القص اهو. اهو